أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. سبحان الله. ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين ما شاء الله والزيتون وطور سينين وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والتين والزيتون والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين صدق الله